سلامات يا حبايب، اليوم نحن بمطعم درج الياسمين. حتتفاجئوا مين معي، نجمة بتحبوها كتير، نجمة الشاشة السورية، مفاجأة كبيرة. دا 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 hello. شو هالسهرة الحلوة وشو شو هالجمال على الواقع، أحلى بكتير من التلفزيون. يا باخر السهرة منزوعة لك، انتم الحلوين، انتم احلى شباب. الله يسعدك، خلينا اياكي. بس شو قصتها نورة معك بالمسلسل؟ لك الله يا زلمة، الله يا بس زلمة. أهضم شخصية عن جد بالمسلسل هي كانت هالة. كيف بيجي من قلبك يا نورة هذا الجمال كله هيك تزعجي زعلينا يا كيف؟ حبيبي طالعة من خرجهم كلياتهم، ما حدا بيطلع له معي أنا. ويا تيا انت بالذات ما بيطلع لك معه. نحن متابعين كل فيديوهات ال live التيك توك، فمولع الدنيا يعني على التيك حبيب توك. قلبي، شكرا كثير على السهرة بحط الحلوة. لكم رابط الصفحة، تابعوها، بتجنن، أحلى بكثير من ال TV، ما شاء الله عليك. تشرفت فيكم حبايب نحن قلبي، أكثر. وأنا بحبكم، وتحياتي لكل أهالينا بألمانيا وبالسويد وبالنمسا وبكل بقاع الدنيا. الله يسعدك. قلب كبير، الله يسعد لنا اياك. شكرا لك. شكرا كثير. Love you.